بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خونا ابو وسام، اليوم في منطقة السيبة، قضاء ابو الخصيب، محافظة البصرة، سيحان السيبة، 4/4/2025. طبعا هذا الامر منقرض. شنو هاي؟ اشرح لنا عنها ابو وسام. هاي مال القاح، هذا جدر، هذا جدر والقبغ، وهذا الصخرة جوا. نعلق مال اللقاح كل سنة، كل سنة نعلق. هذا زين، المرض اي مرض يقطعه ينهيه. زين، هاي العملية شلون تصير؟ هسه هذا الجدر بماي لو فارغ هو لو شنو بي؟ ماي، هذا تغطيه يروح وين؟ يروح بالمسخنة جوا، هذا البوري يوديه شغلة تبخير. هسه هاي المادة مالته شنو هي؟ هذا كشور، هذا كشور ساير. كشور مال طلع ساير. اي، كشور ساير، نعم، اي كشور ساير. بس هذا يصير على شكل بخار. بخار. ويتقطر. يتقطر ويروح وين؟ بالمسخنة. بالمسخنة بالماي البارد هنا. نعم.